أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لك كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم لك الحمد بنور الفم واخرجني من الظلمات برب الظلام اللهم لك الحمد بنور الفم واخرجني من الظلمات برب الظلام اللهم لك الحمد بنور الفم واخرجني من الظلمات برب الظلام اللهم أنت أجل وأنت أسر بك وبالرسول وبالقاتل اللهم أنت أجل وأنت أسر بك وبالرسول وبالقاتل اللهم أنت أجل وأنت أسر بك وبالرسول وبالقاتل اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اغفرهم لما شئت اللهم فيهم بما شئت اللهم فيهم بما شئت اللهم فيهم بما شئت اللهم انزل الكتاب سريع الحساب مجري السحاب اكسب الاحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك لا بد من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من أمره ونفخه ونفسه واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء والزوج وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعون ولقد علمنا الاشتراك ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما هو الذي يشكو عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين المتقين والرشد من الغي فمن يكن التوبة يؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لهم في السماء الله السميع العليم الله ولي الذين آمنوا يخرجكم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجكم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجكم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجكم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجكم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجكم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجكم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور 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 يخرجونهم من النور
يخرجونهم من النور يخرجونهم من النور يخرجونهم من النور يخرجونهم من النور يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار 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 هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون اللهم أجرني من النار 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونفخه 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 آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله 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 الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم رب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم رب الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس إله الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس दोस्तों की हो रहा है सिर पर आओ गया जब बाहर कटिया खुलिया सिर कलिया के वजन है सेक निकला किसी सब ठीक नहीं दिल घबरा रहा है दिल की धड़कन तेज हो रही है पहले तेज सी हो नॉर्मल
निर्तलिक प्राण शान रखना कोई शान कभी इस्तेमाल कर सकते उससे भी हालत में परेशानी भी हालत में प्यार और खौफ की हालत में नफाक की भी हालत में या खबीस तम के शैतान का भी उससे भी हालत है परेशानी भी हालत है और खौफ की हालत है और नफाक की भी हालत है ये खुद खबीस शैतान से निकाल बोलिए इंशाल्लाह ठीक होगा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أسأل الله الذي خلق العرش العظيم أن يشفينا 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 بسم الله بسم الله بسم الله وإن بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وأمواته وإن بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وأمواته وإن بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وأمواته وإن بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وأمواته وإن بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وأمواته أريد بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وأمواته أريد بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وأمواته أريد بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وأمواته اللهم آت بما سرق الناس واشف الشافي لا شفاء إلا شفاء لا شفاء لا يغادر سقما أريد بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهام ومن كل عين الله وإن بكلمات الله التامة من شر ما خلق وإن بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وإن يكون وإن بكلمات الله التامة لا يجامله نقر ولا فاجر من شر ما خلق وبلغ من شر ما يأتي من السماء ومن شر ما يربط فيها ومن شر ما يربط فيها ومن شر ما يربط فيها ومن شر ما يخرج منها ومن شر ما يخرج منها ومن شر ما يخرج منها ومن شر الليل والنهار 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 ومن شر طارق إلا طارق يدعو إليه يا رحمن اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ولك كل شيء مالك الحق والنوى ومنذر القرآن واليمين والقرآن أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الذاكر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس فوقك شيء بسم الله يرضي كل شيء شديد ومن شر الناس والحاسد الله يشفيك بسم الله يرضيك بسم الله يرضيك ومن كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر مبتدع بسم الله يرضيك كل شيء شديد من حسد حاسد ومن كل عين الله يشفيك सब सेव करके हमेशा जगत बंद है कोई जाओ है ना दिल घबरा रहे हैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بحمده ونفخه ونفثه الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض وأنت الذي يشفع إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي ومن يكن يؤمن بالله فاستمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا ضياءهم والذين كفروا ضياءهم
لهم من النور يخرج لهم من النور يخرج لهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وأوحينا إلى موسى أن ألقي السحر فإذا هي تدعو ما يفعلون ووقع الحق وبدل ما كانوا يعملون فقلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه وقال فرعون لساحر عليه فلما جاء السحرة قال موسى ما أنتم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحب الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه قالوا يا موسى ما أنتم بما نكون أول من ألقى قال بل ألقينا حبالهم وعصيهم يخرج إليه من سحره أنها تسأل فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما بيمينك فلما أسرعوا إنما أسرعوا سيد الساهر ولا يفلح الساهر ولا يفلح الساهر ولا يفلح الساهر ويسوده ولا يفلح الساهر ويسوده ولا يفلح الساهر ولا يفلح الساهر ويسوده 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 وألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bu şey ne diyor?